مشادة كلامية، تصريحات نارية بين بيب جوارديولا ونجم مانشستر سيتي عبر القارات. ما تعودناش على التصريحات دي بين الاتنين دول. ما ترددش ابدا الفاريز نجم منتخب الارجنتين ونادي مانشستر سيتي واللي بيمثل منتخب بلاده حاليا في اولمبياد باريس في الرد على مدربه بيب جوارديولا. جوارديولا ابو الكباتن كان انتقد الفاريز قبل كده لموقفه من البقاء مع مانشستر سيتي، والف تصريحات على هامش المؤتمر الصحفي لمباراة برشلونة في المعسكر التحضيري. سمعت ان الفاريز بيفكر في البقاء او الرحيل عن النادي، فلما ينتهي من التفكير هيكلم وكيله ووكيله هيتكلم معانا واحنا اللي في الاخر اللي هنقرر. وكمل بيب: انا عارف ان هو عاوز يلعب على اعلى مستوى، سمعت عن اهتمام اتلتيكو مدريد بيه، وسمعت كمان ان الفاريز بيفكر في الامر. بص، هو بيلمح لك انك انت عاوز تمشي امشي. وكمل جوارديولا وكرر: سينتهي من التفكير وهيتكلم معانا ووقتها احنا اللي هنقرر، لكن في ناس بتتمنى مكانه في مانشستر سيتي لذا عليه التفكير سريعا. ورد الفاريز في تصريحات نقلتها صحيفه ماركا وقال: انا سمعت تصريحات بيب جوارديولا واعتقد اني ما قلتش شيء غير منطقي او غريب، وبالتاكيد لما تنتهي الاولمبياد اكيد هفكر في مستقبلي. وكمل: صحيح انا اكتر اللاعبين اللي حصلوا على دقائق الموسم اللي فات، الا ان وجودي على الدكه في بعض المباريات الكبيره امر ما بيعجبنيش بالتاكيد. فالظاهر كده ابو الكباتن ان الفاريز مش هيكمل في مانشستر سيتي. فانت ابو الكباتن ايه رايك في التصريحات دي؟